ده احنا حبينا نركب له سوسته، فاهمين؟ فالراجل يعني والله يشكر يعني، وركب السوسته وتمام التمام، وبتقفل هي قفلت كده. بس سبحان الله تفك الزرار برضه السوسته لسه افتح السوسته السوسته لسه كده. برضه هي افتح مقفوله، السوسته بس كده. البنطلون مفتوح. يعني رغم ان السوسته طب قافله افتح بس السوسته مفتوح. كده. اه والله. يعني الراجل سبحان الله ساب الفتحه دي خالص وفتح فتحه جنبيها عشان يركب السوسته. والله يعني بصراحه انا عايزكم طب انتوا ما يمكن تقولوا لي. عشان التهويه. طب انا والله العظيم قسما بالله عليه بطلب، قلت له عايز اركب سوسته، قال لي خلاص ما فيش مشكله. سبت له البنطلون ورحت جبته، قال لي والله ركبتها لك اهو تمام التمام، وراني وراح قفل الراجل وتمام التمام. لبست البنطلون وجيت تقفل والله العظيم السوسته. لا انا كنت هاكل بنطلون قسما بالله، قلت والله نشوف السوسته مش وهي انت لبست مقفول. البنطلون وقفلت السوسته؟ قسما بالله بعد ما لبسته لقيت الفتحه واقفل مفتوحه. السوسته مقفوله وتمام التمام، والاقي البوكسر باين. طب ازاي باين؟ انا مش عارف يعني بصراحه، ده توصفوه بايه يعني؟ هل هو ضارب سيجاره قبل ما يخيط، ولا ايه، ولا رافع حبيتين؟ انا مش فاهم يعني. هي سوسته تمام قدام عينيكم اهي، وادي الفاتحه بتقول هي، يعني ده يرضى مين؟ بس استنى نسمع بقى.